Bonjour la famille، واش السلام عليكم، ça va؟ اخر direct من ميامي. انا تو شوية shopping وبعد direction المطار ان شاء الله ميلانو، شوية tournage في ميلانو ان شاء الله عالطاير، وبعد c'est bon، بعد كل شيء يحضر ان شاء الله. وجونا باش احوالكم انتم الكل؟ توحشكم. ان شاء الله après نجي لتونس ان شاء الله، ربي يسهل. جاوكم باهي الناس الكل. حبيت نقول لكم راهو ال page فيسبوك بتاعي ولت vérifiée، ça va تو الحمد لله، officielle ولت بتاعي. والباجات معناها الكل ان شاء الله ذوكم ماستر سينا فازول هذوكم الكل مش يتبلوكيو، خاطر كي تولي عندك ال page officielle تولي direct يتبلوك automatiquement ان شاء الله. او l'équipe قاعدين يخدموا على الحاجة دي ان شاء الله. والانستغرام زاد ان شاء الله بعد غدوه يولي vérifié زاد كيف كيف، يقعد كان الانستغرام officiel نتاعي، تويتر وكل شيء حاسيلو officiel ان شاء الله. وجونا احلى جو حاسيلو من اللي جينا وجينا هوني، منها خدمة منها ركحنا كل شيء ان شاء الله الحمد لله. ما دام انتم موجودين الناس الكل، حبيتكم هي الكل ان شاء الله، قدرة ربي ديما القدام ان شاء الله. وسام، شنو احوالك خويا؟ Ça va؟ سيستو، what's up bro؟ شمس هون يعني سخانة 80، 80 قلت 30. اي اي اي، شنو الطقس غادي في تونس؟ باردة ولا سخونة؟ علي، ça va خويا؟ مريقل، ça va جوك؟ سلمى، bonjour، ça va؟ سفيان خويا، شحوالك بابا؟ Ça va؟ جوك باهي؟ ادريس بلا، ça va خويا؟ Yes، bonjour la famille. سلمى، bonjour، ça va؟ ياكم présents ديما الناس الكل. قداش الوقت توا؟ 8 normalement ولا لا في تونس؟ انيس است سلمى قالت لي باردة. ابراهيم، وينك خويا؟ Ça va؟ صح لاباس؟ يعني تو انا تو باش ناكل حاجة بعد نمشي direction المطار ان شاء الله. طيارة 5 صفرة حاسير قريب 12 ساعة، انما ça va الحمد لله تعدى. شوية خدمة، واحد يكتب شوية، شوية موزيكا، شوية فيلم، تعدى الوقت تك تك ان شاء الله. شيماء، ça va؟ رؤوف خويا، شحوالك؟ واش la famille؟ بريتي، ça va؟ 6:35 قالت لي بريتي. ميرسي بريتي. ريم، ça va؟ سلمى، مهدي خلي باردة خوياك. تشوف انا شورت و خلع، سخانة خاطر جونا احلى جو. كيف قلت لكم راه ال page c'est bon، كان تشوفوها ولت vérifiée. باجات الاخرين الكل ماستر سينا الكل هذوك مش تابعين عندي، كان ال page ولت vérifiée نتاعي اليوم الحمد لله. هذوك بقدرة ربي الايامات الجاية مش تتبلوكوا الواحد الباجات الكل، فيسبوك هذوك ماستر سينا الكل مش يتبلوكوا ان شاء الله. وانستغرام بعد غدوه ولي vérifié زاده. وجونا احلى جو الحمد لله. جيت مع الخدمة جديدة مع كليبات جدد كل شيء ولا vérifié الحمد لله. جونا احلى جو. هاكا باش تولي direct ال titre يهبط في جوجل بلاي، سبوتيفاي، امازون، معناها جونا احلى جو. زكريا، واش خو؟ ايمن خويا، ça va؟ الحمد لله انا جوي به. اي، ça va؟ اي، قالت لي ان شاء الله نقابلك ونحكي معاك ونعمل سيلفي ان شاء الله. اي، ان شاء الله نعملوا selfie avec plaisir ان شاء الله. ريم، ça va؟ Dopo, tanto prendiamo, dopo prendiamo i regali, dopo vediamo. Saluto anche gli amici dell'Italia, dall'Algeria, Marocco, la famille الناس الكل. عايشوا يا سامح خويا، ربي يخليك. عندي برشا خدمة على خاطر الاستوديو، عندي برشا دوات نحضر فيهم الخدمة تاع الصيف، تقريبا نكمل الالبوم. وبعد واحد كلموني خاطر على داتات، قلت لهم تو ليه قدام ان شاء الله. بعد كي راكح الامور تاخذ كل شيء ان شاء الله، les dates كل شيء في ال page fan ان شاء الله قدرة ربي. لا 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 لا، OK la famille، نقول لكم bisous الناس الكل. خليني تو راكح باش ناخذ شوية كادوات للحباب والاصحاب، ماك تعرف ما خاطر ديما باهي. ونعاودوا ان شاء الله après نعاود كان هكا بعد نعاود live ان شاء الله، نهبط نعمل live اخر ان شاء الله بقدرة ربي. OK bisous الناس الكل، ان شاء الله نهاركم زين. انس non bonne soirée، عاد ليل عندكم غادي.